واحد راعي الغنم فاق الصباح سمع الدقان في باب دارهم. هو ينوض حل الباب، كيتفاجأ بتواجد دارك الملادي. نعم، شنو خاصكم؟ يلا معانا وتعرف اشنو خاصنا. لا ما يمكنش، واحد 200 مليون. قالوا ليه فين درتيها؟ قال لهم انا ما عندي حتى 200 مليون، انا غير راعي غنم. قال لي يلاه معانا باش تعرف اشنو كاين. ملي داوه اخبار داعت، والديه وصلتهم الخبار ديال انه لاصقه فيه 200 مليون. ما عرفت منين جابها، كل شيء بقى حير في الامر ديالو. لكن داك الشيء اللي غادي يدير ومنين غيجيب هاد 200 مليون هو غير راعي غنم، ما غيطيحش لكم في على بالكم وما غاديش تيقوه. غيدير واحد الحاجه اللي ما يتخيلهاش وما يتقبلهاش العقل في واحد باقي صغير وتقريبا عنده 20 21 حتى 22 عام. غنمشيو لواحد الباديه في نواحي مدينه الدار البيضاء، فين كيسكن واحد الدري مازال صغير. كان القرايه ما عندوش معاه، كينجح بزز، ما كيجيبش النقاط نهائيا. والعام اللي كينجح فيه كيدوز عامين عامين مثلا في الابتدائي، في الثاني، في الثالث، في الرابع عاد كينجح. بقى مره يجيب نقطه خايبه، مره يدوز بزز، مره يدوز بالرغبه، مره بطيب الرغيب، مره يعاود العام عامين عاد ينجح. بقى حتى وصل للثانيه اعدادي، وفي الثانيه اعدادي عاوتاني كيف ما العاده غادي يضوبل سنتين. ملي غيضوبل سنتين غيبغي يخرج، غيمشي عند والديه غيقول لهم انا راه القرايه ما كتدخلش ليا لراسي، راني ما بقيتش باغي نقرا نهائيا، اللهم الخدمه احسن ليا. الوالد ديالو غيدور فيه ما غيعجبوش الحال، غيقول لي سير ولدي قابل قرايتك. غتجي الام ديالو حتى هي غتقول ليه غتجمع معاه حتى واحد السميكه وغتقول ليه سير تقرا القرايه ديالك راه احسن لك، راه ما دايما غير القرايه، شنو بغيتي تخرج للتمار؟ قال لي ما الوالده راه القرايه راه ما خداماش ليا، راني ما كنقشع والو. قالوا لي سير عاود غير هذا العام، وحتى انا ما نجحتيش صافي خرج. دار ليهم خاطرهم ورجع للقرايه. مشى بدا العام ديالو، نهار كيدخل نهار ما كيدخلش، يومين يدخل 10 ايام يبطل. نظركم فين كيمشي ملي كيبطل وما كيمشي لا للدار لا مدرسه. ما تخيلوش هاد الدري الدماغ ديالو كي داير، هو مازال غير صغير، خصوصا انه كان كيضوبل بزاف. بقى على هذاك الحال ديما تبطال. واحد المره هو اللي بطل واحد المده اللي طويله بزاف، الاداره غيتخذوا الاجراءات ديالهم معاه، غيصيفطوا واحد تقرير لوالديه انهم غادي يفصلوه حيت كيبطل بزاف. تقرير وصل لوالديه، شدوا الاب ديالو. واحد النهار هو يجي للدار كيف العاده، هو يعيط على الاب ديالو، قال لي اليوم مشيتي للمدرسه؟ قال لي مشيت للمدرسه. ويجمع مع بعض الصرفيق الصري، قال لي دا شناهو؟ قال لي انت ما كتدخلش. قال لي علاش ما كتدخلش؟ هو يطلع لي الدم وبدا كيبكي، والوالد انا قلت لكم ما باغيش نقرا، انا باغي نخدم، انا ما خداماش ليا القرايه، ما كنفهم والو. قال لي ما بغيتيش تقرا؟ واخا مرحبا خرج. خرج من المدرسه، قال لي بغيتي تخدم؟ قال لي هو يعطيه واحد القطعه ديال الغنم وقال ليه هذه فيق ولي تسرحها. ولا كيفيق من 7 ديال الصباح وكيرجع حتى 7 ديال العشيه. دوز مده بهذيك القطيعه ديال الغنم كيسرحها صباح وعشيه. بغى الوالد عنده دوز عليه العذاب لعل وعسى يرجع للمدرسه. لكن واحد النهار هو يفيق، جمع حوايج جاتو، ما قالش لوالديه ومشى لكازا. مشى عند واحد ولد عمو اللي استقبلوا استقبال مزيان، وبدا كيقلب هو وياه على خدمه. وفعلا غادي يلقى خدمه، لقاها في واحد الوزين ديال الخياطه ديال العيالات. كانت الخدمه ديالو هو كيتسخر، كيدير كوموندات، يتسخر لهذا، يتسخر لهاد المراه، يتسخر لهادي لهادي لهادي. لكن كانت فيه واحد الحاجه اللي زوينه، انه ذكي، كيخدم، كيعرف اشنو كيدير وناضي في الخدمه. الباترون غادي يعجبو، غيولي يدي معاه التجاره وغيدي معاه السلعه ملي بغى يشري السلعه. داكشي اللي تاتى ليه فعلا. والباترون لاحظ بان هذا الدري ذكي بزاف وعنده لسان ديال البيع والشراء كيف ما نقولوا ديال الحريفيه، ودار بلاصتو بزاف. الباترون بشويه بشويه ولا كيتيق فيه. ملي ولا كيتيق فيه قال لي غتمشي تجيب الوريقات ديالك وجي باش ندير قاد لك الوريقات ديال الخدامه باش تولي خدام معايا رسمي.
قال صافي غنفكر غنمشي عند الوالد عندي ضروري. كان عنده واحد المشكل انه باقي ما مصاوبش لاكارت، خاصو يمشي يجيب الحاله المدنيه من عند والديه باش يصاوب لاكارت. وداك الشيء اللي كاين، غادي يركب غيمشي عند الاب ديالو باش الاب ديالو يستقبلو وما يدورش فيه. دا معاه شويه ديال الفلوس وقال لي ما هو الوالد والوالده راه ما خداماش القرايه، انا خدام الحمد لله مزيان، هاك كلشي بركه، ديما غنولي نتفكركم. ما عطاتناش في القرايه الحمد لله، راني خدام وخدام بخير، دابا خصني لاكارت الحل المدنيه للعباد. صافي الوالدين ديالو استقبلوه سلموا عليه، حيت توحشوا بزاف، كان شحال هادي ما جاش، دوز معاهم واحد السويمينه تماك، عطاو الحاله المدنيه، رجع صوب لاكارت، عطاها الباترون ديالو. ملي خرجت قاد مع الوريقات، قاد مع اللعيبات، زاد الباترون ديالو كيدي معاه الصفقات اللي قويه بزاف، ولا ناضي، ولا شي بحال الشاب عنده في هذاك الوزين ديال الخياطه، كيوقف على الكبيره والصغيره، حتى ولا كيتيق فيه واحد الثقه اللي عمياء، ولا كيعطيه الفلوس ديال السلعه يمشي يديها يخلص فيها مولين السلعه، وراكم عارفين شحال كتكون كيدي يعطيه فلوس ديال السيمانه ديال الشهر بالملايين، 30 مليون 20 مليون، كيمشي كيخلص موالين السلعه. وبقى بحال هكاك معاه، تزاد عاوتاني تاق فيه ديال بصح، ولا كيعطيه حتى فلوس الخدامه وفلوس ديال السلعه ملايين. لكن طمع خيب، والطمع طاعون بزاف. واحد النهار حتى غادي يفيق هو وغادي يركب وغيرجع للباديه. رجع بواحد الطريقه اللي مفاجئه، اللي والديه ما فهموا والو. قالوا لي مالك رجعت يا صقع؟ قال لهم راني ما بقيتش خدام. قالوا لي يا واخا، قال لي الوالد عنده باغي لي غير العذاب، لعل وعسى عاوتاني الدور في الخوا، وبغى يمشي يقرا شي تكوين شي حاجه. قال لي غدا نوض القطيعه ديالك. رجع الصباح ولا كيفيق كيمشي يسرح الغنيمات ديالو من السبعه حتى السبعه عاوتاني وبخير. ولكن والديه ما فهموش واحد الحاجه، كيفاش البلان ديال هاد الدري وعلاش رجع، وبقى عندهم هاد التساؤل اللي غريب بزاف. ما دازتش السيمانه جاو الدرك الملكي كيدقوا في الباب ديال دارهم. خرج عندهم قالوا ليه انت فلان؟ يلا معنا. قال لي واش غنمشي ندير معاكم؟ قال لي يلا معنا وغادي تفهم. هزوه داو معاهم سميتو، وقالوا لي دوي قول منين فين مشات 200 مليون. قال لهم انا راه غير راعي غنم، ملي غنجيب 200 مليون وما عنديش وهادي. وبدا كيتهرب من الهضره. قالوا لي ما عندكش التصميكه الاولى، التصرفيقه الاولى. هو اعترف وقر لهم كل شيء. هذا السيد كان تاق فيه الباترون ديالو ثقه عمياء، ولا كيعطيه الفلوس ديال السلعه. واحد النهار عطاه 200 مليون باش يمشي يخلص بها السلعه ويخلص الخدامه. لكن هو غرو الشيطان وغرو الطمع، والطمع طاعون، وضرب هذيك ال 200 مليون وجا الدوار. لكن لكل طريق خيبه نهايه. وراهم الفلوس من بعد ما خاف، حسبوا الفلوس لقاو بان دوك الفلوس هما النيت وما قاسهمش وما مشات منهم حتى درهم. وكانت هذه هي النهايه ديالو، وتحكم غير ب3 سنوات حيت لقاو الفلوس كاملين وما منقوصه منهم حتى شي حاجه. وفي نظركم الخوت، كون كان شي واحد في بلاصه هذا واش هذوك الفلوس غادي تخليهم ولا وغتبين لهم وتقول لهم الفلوس فين كاينين، ولا غادي تسكت وتضرب الحبس وتخرج وتلقى الفلوس؟ هذه بين قوسين. تهلاو ليا في راسكم، الى قصه قادمه ان شاء الله.